إلى أن ينشأ لي بهذا الشكل حكمة مرهم عليها. 50 سنة، سنة وسنتين، هذا ختيار يموت وهذا المرأة كمان إيش بتصير فيها؟ بتموت يعني هي كمان. أو يعني مرأة شابة تكون عمرها 15 سنة نروح نزوجها لشاب يكون عمرها 15 سنة. هلق لسه ما يفهموا الزواج، ما يفهموا إيش معنى الزواج والولاد والبيت والحما وما بعرف إيش هو. لهذا الشيء سنة سنتين هذا المرأة إيش بتصير فيها؟ الزوجة بيطلقها. نحن كمان بهذا الشيء نخسر المرأة يعني. مو بالرجافة فقط عم بتصير، وهي الفعاليات عم بتصير بالمجتمع أجمع، مو بس بالإيران يا بكردستان، عم بتصير بالدول الأوروبية لحتى نحرر المرأة. فالمرأة عندها شيء، طاقة جسدية، فإذا حررناها نقدر نسوي شيء منه، فإذا ما حررناها بنظل على ما نحن. محاضرات حول هذا الشيء، اجتماعات من أجل زواج القاصر، رحلات المرأة الشابة في مناطق التاريخية.